اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك، وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة، وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة، وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذن لي في دعائك ومسألتي، فاسمع يا سميع دعوتي، وأجب يا رحيم دعوتي، وأقم يا غفور عثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وعثرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وحلقة بلاء قد فقدتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. الحمد لله بجميع محامده كلها، على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه، ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه، ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق وحمده، الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيد كثرة العطاء إلا جودا وكرما. إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير، مع حاجة بي إليه عظيما، وغناك عنه قديم، وهو عندي كثير، وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي، وتجاوزك عن خطيئتي، وصفحك عن ظلمي، وسترك على قبيح عملي، وحلمك عن كثير جرمي. عندما كان من خطئي وعمدي، أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك، الذي
ورزقتني من رحمتي وأغيثني من قدرتي وعرفتني من إجابتي فصرت أدعوك دائما وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا مذلا عليك لما قصدت فيه إليك فإن أبطى عني أتبت بجهلي عليك ولعل الذي يبطى عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور فلم أر مولاي كريما أصبر على عبد الليل منك علي يا غياب إنك تدعوني فأول لي عاد وتتحبب إلي فأتبغض إليك وتتودد إلي فلا أقبل منك كأن لي التطاول عليك فلم يمنعك ذلك من الرحمة والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك فارحم حظك الجميل وجد علي بفضل إحسان